صباح النور حبيباتي، ان شاء الله كامل راكم بخير. الوغ كيما وعدتكم بلا غوسيت تاع الجوزيه، لا موس تاع الجوزيه هذه. الوغ الا درتو باللوز سي اللوزيه، والا درتو بالجوز سي الجوزيه. هذه هي جوزيه قسنطينيه معروفه. واش لازم منا؟ شوفوا هذه ديول. انا درت لهم شويه مارغارين ودرتهم في الفوغ يتحمروا كيما راكم تشوفوا، يولو كروستيون كيما هكا. وما تخلوهمش يطولوا باش ما ينحرقوش وما يتبدلش لو غو تاعهم، غير كيما هكا. شوفوا يتكسروا غير باليد، يولوا كيما الفويتين. هي كون عندكم الفويتين سي ميو، يجي بنين ويجي حلو. مي انا ما راش واجدني وكنت معوله ندير لا غوسيت، الوغ ما بغيتش نانيليها، درتها بالديول كان حاضر عندي. و سينو اللي ما يبغيش لو غو فور حلو بزاف يقد يدير ديول بلاصه الفويتين بيان سور كيما انا درت. سي فري كو الفويتين بنين، بصح كي ديري الفويتين مع الجوزيه حلوه صافي ترو. وهنا كيما راكم تشوفوا هذا الحسل نورمال، درت 150 غرام تاع حسل فوق النار حتى اللي تغلي. اون اتوندون درت ان جون دوف واحد بياض بيض، طلعته مع شويه تاع ملح، قرصه تاع ملح. طلعت لو بلون دوف تاعي فوالا حتى اللي يولي لي كيما هكا، حتى اللي يولي متماسك. كي تقلبوا الريسيبيون هذا تاعكم ما يهوتش، يقعد متماسك. وهذا العسل اللي غلا، ابخي اللي غلا عاد باش بديت ندير فيه فوق لو بلون دوف. تجي لو غو تاعها ولا اروح بطريقه فريمون سهله. ما نقعدش ندلكم في طرق اللي صعاب واللي بالك تعجزوا باش ديروهم. الوغ هاد لا غيسيت بزاف بزاف سهله، انا درتها كنا حطينا العشاء وتعشينا والله رنت درتها في رمشه من العين. قعدت 1 هكا ولا في الفريجيدير، غير سويعه في الفريجيدير وحطيتها. فوالا نبدو نزيدو في الحسل. هذا حسل اللي خدمت به حسل نونوخس نورمال، واللي يبغي يخدمها باردون بالحسل الحر سي ميو بيان سور، سورتو كي تكون كونتيتي صغيره ودير لها الحسل الحر سي. سينو تقدروا ديروا كيما نقولوا 100 غرام تاع حسل هذا وتزيدوا لها 50 غرام تاع نونوخس تاع باردون حسل الحر. ونبدو نزيدو في الحسل ونخلطو، نزيدو في الحسل ونخلطو حتى لنكملوا لا كونتيتي. هذه هي هاد الوصفه بزاف سهله بنينه. واش نقول لكم؟ الوغ لا بالفويتين ولا بالديول تجي بزاف بنينه. شهيتكم في الجنه ان شاء الله، وعلى بالي بلي راح تسيوها راح تعجبكم غاف. فوالا نخلطو حتى اللي نكملو لا كونتيتي. ابخي اللي طلعت مليح درك نديرها في لي فيغين. الحاجه الاولى واش ندير؟ بون لي فيغين درت كاع الصغار اللي عندي، فريمون خيروا الصغار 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 اللي عندكم، باسكو راكم عارفين تكثروا منها تقهم. سي اون موس الحسل تقهم. الوغ درت انا هاد الديول تاوعي المحمرين المقرمشين، درتهم في لي فيغين. زدت شويه تاع لا نوا،
سموها الجوزيه، سيتادير لا نوا نديرها من الفوق من التحت في الوسط كيما تبغوا ديروها، باسكو سي ا باز دو الجوز لا نوا بيان سور. الوغ درت هادوك الحبيبات اللي مكسرين، ماشي هادوك الملاح، هادوك الملاح خليتهم للتزيين لي كومبلي، والحبه هذيك المكسومه كيما راكم تشوفوا هكا درتها في لاموس، درتهم تحت كاع وزدت طحنت اللي بقى ودرته في لاموس. مقلع الحبيبات شابين قد 6 بياس، هذا ما كان باسكو عندي غير 6 فيغين. بون فات تقطع لكم حبه تاع جون دوف مع 150 غرام دو ميل، تجيكم تقدروا توصلوا حتى اون دوزان. انا بلي فيغ هادو اللي عندي توصلوا نورمال اون دوزان، سورتو كي درت بالطبقات هكا. كون ديروها بالك كاع ما ديروا معاها والو بوسيبل تجيكم 6، بصح كي تزيدوا معاها صوالح سي سور كو تجيكم بلوس. فوالا درك غير بسباتول ونقعد ندخل في لانوا اللي طحنتها، ولا تيكستور كيما تبغوها هكاك حب مدشش، تبغوها فرينه كيما تبغوا. نديرها في لابوش. اون فات لا درتو لا نوا شويه غليظه راح تغبنكم، كيما انا لا درتها شويه خشينه راح تغبنكم، مي توجور كاين دي زاستوس. شوفوا هذاك السفود، هذاك العود تاع الخشب تاع اللوح، هذاك السفود تاع اللوح غير بيه، وين ما كاين لادوي درك تشوفوا، غير تبعوني دوك تفهموني. درك شوفوا درت الديول، زدت فوقه لا نوا، نزيد فوقه لاموس. فوالا نعاود ندير طبقه واحده اخرى تاع الديول ونزيد طبقه تاع لاموس اون ديرني. فوالا وتجي ما شاء الله لو غو نضره بريزونطابل حتى الماكاش. فوالا نعاودو نديرو كيما قلت لكم يا الديول يا الفويتين. بيان سور اللي واجدها الفويتين دير الفويتين، باسكو بور موا il est plus bon. زعما اللي ما يبغيش واللي ما يبغيش حاجه فريمون سكري، باسكو هو مسكر ولا موس مسكره صافي ترو، الوغ يدير الديول. جوغ انا نحوس على الحاجه اللي تسهل علينا، ماشي الحاجه اللي توجور كي يكون ما يكونش عندي فريمون المكونات نيشان، توجور نحوس على الحاجه اللي ترومبلاسي لي هذيك الحاجه، ونقدر جو بو كيفاش نقولوا نقدر نكمل الوصفه تاعي. فوالا شوفوا ها هذا اللي قلت لكم السفود تاع اللوح، وندير بيه غير كيما هكا ونكمل. كي تكون فريمون الحبه دي فوا خشينه ما تخليش لا موس تخرج، مي فاسيلمون تعاود تخرج. لا كويزين اللي قالها الصبر بيان سور. فوالا حتى نكملو لا كونتيتي. انا راني هذيك لابوش اللي نخويها ما نخليش فيها فتاته لي زيكونومي. عادك راهي بغيت لي لاموس مي ما بغيتش نضيع، نكمل غير اللي في لابوش والاخرى نخليها بور نديرها في دي فيغين واحد اخرين. وزوقت كيما راكم تشوفوا. درك واش لازم تخلوها سويعه في الفريجيدير قد ما تبرد وتزيد تولي بلو بون. كي تكون شويه بارده خير ملي سخونه بيان سور. اي فوالا ها شوفوا كيفاش تجي بالطبقات وتجي ما شاء الله، ولو غو ما نحكي لكمش. جو سوي سور كو يبغوها كبار وصغار. هنا ابخي لي بردت لي مع كاس تاع لاتاي و قاعده الزينه الحمد لله يا ربي. سي فريمون بون بنينه حتى الماكاش. ان شاء الله راح تجربوها، مانيش نقول لكم غير باش تجربوها باسكو فريمون الي بون تستاهل باش تجربوها ان شاء الله. هذه هي لي في، هذه هي الوصفه تاع اليوم. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتخلوا لي دي كومونتير. اللي راه يزورني اول مره ما ينساش يدير ابوني، ولي في اللي معايا بيان سور نوبلي با جيم بارطاج لي كومونتير كوم دابيتود. والى وصفه اخرى ان شاء الله.
وفيديو آخر إن شاء الله. باي باي حبيباتي.